هو حيد هادشي من هنايا. اي صبر صبر صبر، غادي ندير واحد ال unboxing لهادي اليوم. ناض هانت راه déjà قطعت هاد الدراري هكا وانا نقول لا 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 لا، بالرجوله خصني ندير unboxing. هايا بقى كيف ما لقيت هادي ما قصتهاش، قلت هدا رد هادشي، خلينا نصوروا هاد ال expérience هادي ونشوفوا هاد ال produit هذا الجميل اللي شريت من الانترنت. صاحبي راه ال e-commerce كبير اصاحبي، راه نتوما كتبقاو مركزين اصاحبي في شي produit ات لا علاقه. عطا الله المشاكل عند الناس، عطا الله المشاكل عند الناس. انت الدور ديالك هو تجيب لهم الحلول، حلول للمشاكل ديالهم. اجي نحلو هادي. كنت كاع كنتسنى هاد الكارطونه فوق الكارطونه. انت وين هادشي خاصو المونتاج معلم، كاين ماشي مشكل ماشي مشكل. هادشي نحطو هادشي هنايا وترجعو ليه، ما عرفتش ديالاش نحطوه هنايا حتى نرجعو ليه. كنت كنتسنى كاع هادشي في هاد ال produit هاد الخضرة، مفاجاة بحالي بحالكم. ما مصيفط ليا كلامونيت زعما عول على راسك مونطي. اي صافي صافي صافي، بدا كيتفهم التيكور الدراري، بدا كيتفهم التيكور شوية. لينا 2 دقائق، تخيل ال unboxing غادي نديرو في 2 دقائق. الحمد لله سالينا المونتاج ديال هذا ال produit هذا، وبلا خويا انس ما كانش هادشي غادي يطلع. لا لا والله ما كان اخي انس غادي يطلع بالرجوله. ها هما الخوت، بعدا ن partager معكم ثمن ال produit. ها هو في امازون، شريته من امازون 199 دولار، ولكن تقام عليا ب 316.34. غنوريكم التفاصيل. ها هي شوف، هذه ديال ال shipping، هذه ديال التوصال، ها هي import charge، هذه الديوانه 62 دولار، تقام عليا ب 316. هادشي كامل قام عليا ب 316 دولار. ها هو الخوت ال produit، هو حيد ديال هادشي من هنايا. اجي دابا غنشوف غنشرح لكم ال produit بكل بساطة، عاد نوريكم لاش شريتو. ها انت كتخدم هكا وهو كيحساب، ولكن صبر صبر صبر. ها علاش شريتو الخوت، ها علاش شريتو. باغي نكون خدام ونحطها هنا. ناضي. هنايا هاكا على الزاوية. ها علاش شريتها. شوف كنكون مريح خدام البيرو اللعيبات كذا. ها انت على الزاوية، ها الفيلم ها هو طلع. ها ليه صافي، دير جوج في واحد، فهمتي؟ نحرك رجليا وخدام. صبر صبر صبر، نقاد نزيد نقاد باش تولي مريحه. هي ندخلها شوية لداخل. ويلي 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 ويلي. ها انت على الزاوية، ها انت CrossFit في الخدمه، في الويب، في كلشي. ويلي ويلي ويلي، اجي ندخل المفيد نشوف واش طالع. سير سير. ويلي ويلي. سير رانا. شعور ناضي والله حتى شعور ناضي. هكا وهكا خدام، جوج في واحد، جوج في واحد. ايه صبر صبر، نشوف شحال من واحد داخل تيقرا. ها والله تيتشارج 144 الف واحد اللي تسجل. هي ما الخوت مسحنا شي كدا و30 الف واحد حل compte وزاد في حاله ما دخلش يقرا. وحنا الخوت راه كنخلصوا على كل واحد تيدخل يقرا باش نوفروا لكم القراية فابور، حنا كنخلصوا. plus انا ملي كتمشي كطرح اسئله، كاين تما فريق ديال الناس اللي كنحييهم بزاف خدامين معانا تيجاوبوك، حنا كنخلصوهم. حنا موفرين هادشي كامل باش نديروا واحد الصدقة جارية اللي مجهده، ماشي اي واحد يقدر يدير بحالها، شي حاجة اللي مجهده عرفتي كت impacter الحياة ديال عباد الله. بدا اجي شوف شوف تبارك الله، دابا شحال عندنا؟ 3:30 ديال العشية هنايا في الطايران، يعني دابا في المغرب شحال؟ 9:30 ديال الصباح. ها انت 756 واحد اونلاين دابا كيقرا. اجي نشوفوا احسان تبارك الله البنات، ها انت 8 سوايع قرات تبارك الله. اختي احسان الله يوفقك. ياسمين اجي نكليكيو على ياسمين. ولا ولات قرات نهار 49 ساعة، 49 ساعة قرات في ال total. ها انت 49 ساعة و44 secondes تبارك الله. شرا هذا ال programme هذا الخوت كنعرف عليه كلشي، شنو قريتي وما قريتيش، فين واصل فين حاصل، واش كنتي كتحاول تغش، كنتي كتحاول تنقز. غادي نشوفوا خونا الحسين، خويا الحسين، اجي نشوفوك اخويا الحسين. 9 السوايع. مزيان اخويا، الله يوفقك. انت شوف، غنطلعوا على فين واصل. او سالا هذا الشيء كامل، سالا هذا وحده التجارة الالكترونيه، سالا المتاجر الالكترونيه. الله يوفقك خويا الحسين. او باقي حاصل في خبايا البحث عن منتج. سالا هادو، باقي ليه هادو. تبارك الله عليك، كمل اخويا، الله يوفقك. شوف الدراري، شوف شوف شوف، باش نقول لك نجيك من الاخر، باش نجيك من الاخر. شوف، راه مستحيل تدخل تقرا في المفيد. غادي تدخل المفيد.ma، www.المفيد.ma. الدورة فابور فابور، ما تخلص حتى شي ريال. غادي تدخل تقرا، راه مستحيل تقرا من الاول حتى الاخر وكتطبق التمارين اللي تمايا ويبقى عندك مشكلة الفلوس. الا جلستي قريتي وطبقتي التمارين اللي تما ومشيتي من الاول حتى الاخر، غادي تولي ماستر في ال e-commerce. مشكلة الفلوس ما غاديش يبقى عندك. حاجة اخرى الاخوان، هي كل حد مع 3 ديال العشية بتوقيت المغرب كنديروا live في ال compte ديالي ديال اليوتيوب. غادي تدخل نهار الحد مع 3 العشية اليوتيوب، نوطي عندك، خاصك تحضر معنا. داكشي اللي كيتبارطاجي تما الاخر ديال الاخر. شوف، عرفتي، تبقى متابع المفيد، كتحضر معنا من الحد للحد، والله خير، راه مستحيل ما دير والو. اهم حاجة كنقول لك الاخ هي الاستمراريه، ما ترتبطش بالنتيجه. بغيت ندير فلوس، الفلوس غادي يجيو الا خدمتي. بحالي انايا، كنت ملي كنت في الهند كانت فيا 107، كنت الكرش خارجه وكنت لا علاقه. دابا 93 وباقي خاصني نخدم باش نوصل 84. ما كنقولش خصني نولي فيا 84 وانا غلاطيت، ما تنديرش في هادشي. واش درتي الخدمه؟ واش درتي الخدمه؟ الخدمة اللي مطلوبه مني باش نزلت من 107 ل 93، اللي باقي نمشي بها 84 وباقي نولي بها مزيان. السؤال هو، يوميا كنسول راسي، واش درتي الخدمه؟ ترينيتي وكليتي الصحي، سالينا سالينا سالينا. هي نفس القضية اللي باغي دير الفلوس. واش تعلمتي ال e-commerce؟ واش اليوم خدمتي، درتي اللي عليك، درتي product research، لقيتي produit جديد، طلقتي ليه الاصل؟ هادشي غادي تعلمو كامل في المفيد. واش نسى الفلوس؟ نسى الفلوس. كما انا ناسي 84 كيلو باغي نولي، لا، نساه. واش سؤال كتسول راسك يوميا، واش درتي الخدمه؟ الخدمه، كل حاجه، كل هدف كتبغي توصل ليه خصو واحد الخدمه. اللي مطلوب منك هو الخدمه، ما مطلوبش منك النتيجه. الفلوس غادي يجيو بوحدهم. كما انا 84 كيلو غادي تجي، مطلوب مني جوج حوايج: تريني وكل صحي، صافي، بلا ما تجي في النتيجه. الا ما وصلتش النتيجه، واش درت بعدا هادشي؟ واش درتو؟ ما درتوش، donc ما نلومش. درتو، راه غادي نوصل. نفس القضية حتى نتايا، الفلوس هي نتيجة توصل ليها. واش درتي الخدمه؟ باقي الدراري unboxing. حنا حطينا ال produit هنايا لتحت، حطيتو لتحت، ولكن شوف الدراري، تيجوني بزاف ديال الحوايج كنشريهم، ما كنساليش ندير لهم ال unboxing. غادي نبقى ندير لهم ان شاء الله. وهادو صيفطهم لي خويا سعد اللي عايش في بانكوك، حتى هو معنا في الطالون. صيفط لي هذا وهذا. كنقسم لكم بالله اخوتي هذا اكثر من 2 سيمانات هو محطوط هنايا، ما ساليتش ندير ليه ال unboxing. ويلا اليوم وصلني نيت من عند خويا سعد، صيفط لي هذا وهذا وحتى هذا حتى هوايا. غادي نسالي وندير لهم حتى هما ال unboxing. الدراري هادو des produits، ماشي برودويات صغار، داكشي l'e-commerce كذا. كيما هذا ال produit اللي بارطاجيت معكم قام عليه بشي 3000 درهم والصرف. هذا الاخ ساوي شي 2 المليون اصلا. غادي تشوف هذا ال brand غادي تخلع، هادي brand ديال شركة ديال الاجهزة الطبيه، شي حاجة كبيرة اصلا. شوف، فوقيت كورونا كان بنادم خاصو هذا باش يعيش وما لقاش. صيفطوا لي خويا سعد، ما نعطيش بزاف ديال les détails، علاش كذا، علاش بغينا، علاش مناش باش بغينا تنقاد واحد ال experiment. الدراري شي حاجة عقلك غادي يفرق. صيفط لي حتى هذا، حتى هذا جهاز طبي حتى هو، حتى هذا وهذا نص نص. صيفط لي كاع هادشي، شي الملايين الملايين الخوت. غادي نكونوا ان شاء الله غادي نسالي وغادي نديروا لهم حتى هما ال unboxing. ماشي غير الاخر ديال الاخر، ولكن انا ما باغيكش هي تشوف، باغيك حتى انت تعيش. باش تعيش غادي خصك فلوس، بالروج ولا خصك فلوس. انا الميزة ديالي هي ما كنجيش نقول لك شوف شوف، جاني هادشي cadeau، انا الفلوس، هاد المكانة هادي اكثر من 20 مليون شرا ليا راقي cadeau. عطينا الحل، عطينا الحل. من هذاك اللي قال لك شي واحد الهضرة هادي، كيوريك طوموبيلتو كيوريك، قول له عطينا الحل العزاوي. انا عاطيك الحل، تنقول لك راه خاصك تعيش. راه بالعكس انا كنشجعك، تنقول لك العزاوي راه الفراجه، راه الشوف ما كيبردش الجوف، راه خاص دير. وباش دير راه عاطيك، تنقول لك دخل المفيد.ma، قرا الدورة من الاول حتى الاخر. دابا الخو ما تلوم ليا، تنقول لك هاد الهضره، ما تلوم ليا لا دولة لا حكومة لا رئيس حكومة لا هذيك الهضرة كاملة خاويه، لا باك لا امك لا عمك لا خالك. هذيك الهضرة كتهرب. واش انت قدرتي تريح؟ قدرتي تريح العزاوي؟ راه اللعبة في الطريحه، الطريحه. واش تقدر تريح وتلصق؟ حنا تنريحو تنلصقو يوميا ال minimum 4 السوايع، تلصق تلصق تلصق. شوف شوف، تلصق. واش تريح؟ تقدر تريح، تلصق، تقرا. الا قريتي من الاول حتى الاخر بلا ما نعاود لك، ما يبقاش عندك مشكل الفلوس. واهم حاجة في الحياة من وراء الاكسجين كتنفس راه هما الفلوس. راه باش غادي تاكل، باش غادي تكري، باش تشري دار، باش تصرف على المراة، باش تصرف على الاولاد، باش غادي دير، باش غادي déplacer، راه هما الفلوس الاخ. بلا الفلوس ماشي مهمين في الحياه، كتحاول تكذب على راسك. بحال كتقول الاكسجين ماشي مهم في الحياه، غادي تموت حتى لما عندكش الفلوس راه غادي تموت. تنقول لك نوض تخدم، يعني نوض تخدم، وراه عطينا كلشي، بارطاجينا معاك كلشي.